يمكنش، فلوس ماشي هي كلشي. وغنبلوكي صحابي كاملين. دريس شلوح، فنان مغربي. نتلاقاو في SNR News. 30 مليون ولا dépannage؟ 30 مليون. الرجاء ولا الوداد؟ الرجاء. وليد الركراكي ولا محمد فاخر؟ محمد فاخر. بالك. la salle ولا la marche؟ الا كانت الشتا la salle، ولا كانت الشميشه la marche. البحر ولا la piscine؟ البحر. تختار دير بطولة فيلم ديالك مع سيلينا غوميز ولا سلمى رشيد؟ bien sûr غادي نختار سلمى رشيد. عرفتي، حيت سيلينا غوميز ما عنديش مع الصبليونيه، داكشي علاش. لا ليغا ولا بطولة برو؟ زعما ما كيتقارنوش. بطوله برو. بولي ولا مارادونا؟ خويا مارادونا، حيت تفرجنا فيه. دون بيغ ولا ديزي دروس؟ بجوج، على حسب ال mood. هوليود ولا بوليود؟ سوليود اللي خدامين فيها حنا. افاتار ولا Hangover؟ افاتار صراحه. شريتي دار نعمة سيدي وحطيتي فيها رزقك، لقيتي فيها العفاريت مالي المكان، غادي تبيعها بلا ما تقول للناس اللي غيشريوها راه مسكونه؟ غادي تجيب شي فقيه يدير الرقية ان شاء الله، ولا غادي تعاشر معاهم وتعيش في سلم وسلام انت وياهم؟ واش نقول لك، والدي علموني الاحترام وعلموني ندير داكشي اللي فيه النية وما فيهش، donc غادي نقول بان مزيانه وما مسكوناش وغنبيعها. مشيتي للحمام، ما عليك ما بيك، بصحتك تحمحيمه، وانت خارج لقيتي واحد السيد شاد الفوطه ديالك كيمسح بها، ومني شافك قال لك اخويا هاك مسح قبل ما يجي مولاها. غادي تجي غادي تقول ليه لا هادي ديالي وغتحيح، غادي تضحك وتسكت، ولا غتخرج فازك؟ لا، نقول ليه عطيني مسح لك دارك اخويا، نكمل ليه مسح. عندك مشهد فيلم عالمي بثمن جد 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 محترم مع الروك، والمخرج بغى المشهد يكون حقيقي وفيه العصا يعني المضاربه، واش غادي تقبل؟ غتمشي تريني ولا غترفض؟ ما عندك ما دير بهذا المشهد. وتريني راه خصني واحد 20 عام نلقاه واشرف. ما كاينش تشير عليه بحجر من البعيد. شير عليه بحجر. إلا جاتك فرصة من شركة إنتاج عالمية أنك تلعب دور بطولة في فيلم عالمي في هوليود وتستقر في هوليود يتكلفوا بك وتعيش النجومية مقابل أنك تبلوكي العالم وصحابك اللي كتعرف، واش تقبل؟ هذا عاوتاني ما يمكنش، فلوس ماشي هي كلشي، donc غنبلوكي صحابي كاملين وغنقبل. نبلوكي حتى الدار غنبلوكي. قال لهم مبروك رمضان وتبعونا على les CNRT News.